طلبة الاقسام التحضيريه ECT، ECS، ECG، في la fin des 2 années في les classes préparatoires كيدوزو ثلاثة ديال les concours، جوج les concours في المغرب. الاول هو le CNAEM، le concours national d'accès aux écoles de management، و le deuxième concours de l'ISCAE، l'Institut supérieur de commerce et administration des entreprises. ال concours الثالث عنده علاقة بالمدارس ديال فرنسا اللي هما كتار وتيتنقسموا حتى هما لجوج ديال الاقسام. كاين المدارس ديال l'Ecricome والمدارس ديال ال BCE، وكاين حتى la passerelle Campus France الا بغيتو تمشيو تقراو في des universités ولا des IAE. ولكن في هاد la vidéo غادي نركز على les concours ديال المغرب، ال CNAEM و l'ISCAE، لحقاش الطلبة كاملين تيدوزوا les concours ديال المغرب والاغلبيه ديالهم تيبقاو في المغرب، لحقاش باش تمشي للخارج كيكون واحد الالتزام مادي كبير. وغنشرح لكم les principales différences اللي كاينين ما بين le concours CNAEM و le concours de l'ISCAE، مع نصائح وتوجيهات باش تعرفوا تبريباريو ليهم بجوج. الا كنا اول مرة كنتلاقاو، سميتي حكيم، خريج الاقسام التحضيريه ECT في 2016 وخريج l'ISCAE، المعهد العالي للتجارة واداره المقاولات، في 2019. Je suis actuellement coach académique et professionnel certifié dans l'une des plus grandes académies de formation et de coaching في دبي في الامارات. كوتشيت مئات الطلبة والخريجين الجدد باش يطوروا المهارات التواصليه ديالهم، يحيدوا الحشمة والخلعه في la prise de parole en public، يدوزوا les entretiens اللي تابعينهم بثقة في النفس باش يدخلوا للمدارس او لا الشركات اللي كيحلموا بهم. والعديد من هاد الطلبة اللي تبعت معاهم وباقي تنتبع معاهم جايين من les classes préparatoires. وهذا السؤال بدا تيجيني بزاف من عند الطلبة، تناقش معاهم les différences، وقلت علاش لا ندير لكم هاد la vidéo هادي باش نناقشوا اهم الفروقات اللي كاينين ما بين les deux principaux concours اللي كيدوزوهم les étudiants في الاقسام التحضيريه. La principale différence ما بين les deux concours، قبل ما ندخلوا في الديتاي ديال l'écrit وديال l'oral اللي غادي نشوفوه ان شاء الله، الفرق الكبير اللي كاين ما بين les concours CNAEM و l'ISCAE هو الانتقاء، la sélectivité و l'exigence ديالهم. نسبه النجاح في ال CNAEM فايته 90%، يعني la probabilité والاحتمال باش انك تسقط في ال CNAEM، ما تجيب حتى شي ENCG، ضعيف بزاف. في المقابل نسبه النجاح ديال l'ISCAE ما كتفوتش 10%. فباش تنجح في le concours ديال l'ISCAE، تهز وتدخل تقرا فيها، خاصك تكون exceptionnel، خاصك دير شي حاجة اللي ما تيديروهاش la majorité ديال الطلبة في الاقسام التحضيريه، ولا يكونوا عندك des compétences اللي ما تيديفلوبيوهمش la majorité ديال الطلبة في الاقسام التحضيريه. ولكن كاينه واحد النقطة مهمه، راه حتى في ال CNAEM واخا نسبه ديال النجاح طالعه وما تيعنيش انني غنجيب واحد 600 ولا 700 ولا 800 ولا 900 في ال classement. شحال ما كلاسيتي مزيان في ال CNAEM، شحال ما بعد الثقة ديالك في راسك كتكبر، كتكون مكلاسي في ال top 10 ولا ال top 20 ولا ال top 50، راك في ال top ديال 5% ديال les classes préparatoires في المغرب كامل، اللي هي ما سهلاش. وثاني حاجة كتكون عندك possibilité تاخذ des bourses في l'UIR وفي l'ESCA، je pense كيوصلوا حتى ل 100%. هاد المعلومة هادي ما متاكدش منها 100%، mais الا كان عندك un bon classement كتقدر انك تاخذ des bourses يا اما واصلين ل 100% ولا 70% ولا 50%، فعوض ما انك تمشي تكمل في une ENCG. Donc الا كان عندك هذا الاختيار. والحاجة الثالثة اللي غتنفعك في le concours de l'ISCAE، الا كلاسيتي مزيان في ال CNAEM كيكون déjà عندك واحد l'avantage concurrentiel فاش كتدخل دوز ال concours ديال l'ISCAE l'oral. الا نجحتي في l'écrit كتبين ليهم باللي راه انت في les classes préparatoires كلاسيتي في ال top 30، جيتي ما بين 30 الاولى او لا 50 الاولى او لا 100 الاولى، ودوزتو ولا نجحتو بكم 1200. كاينين des candidats اللي تيكلاسيو 500، 600 وتيجيبوا le concours écrit de l'ISCAE وتيمشيو يدوزو l'oral. فهنا غتكون واحد la différence بيناتكم، واحد مكلاسي 600 في ال CNAEM ماشي بحال واحد كلاسه 30 ولا 40 ولا 50. ما نسبقوش الاحداث، نبداو ب les principales différences، اهم الفروقات اللي كاينين في le concours écrit ما بين ال CNAEM و l'ISCAE. La première différence اللي كاينه ما بين ال CNAEM و l'ISCAE هي la durée du concours. Le concours CNAEM تيكون على 3 ايام، le concours de l'ISCAE تيكون فيه نهار واحد. بالنسبة les ECS، النهار الاول كيكون عندهم الصباح l'entreprise et son environnement فيها 4 الساعات، والعشيه كتكون la dissertation et culture générale فيها 3 الساعات. النهار الثاني كيدوزو la géopolitique في الصباح 4 ديال الساعات، والعشيه كتكون مقسومة على جوج، كتكون la culture arabe et traduction فيها ساعتين وال résumé texte فيه ساعتين. والنهار الثالث والاخر تيكون عندهم les mathématiques في الصباح و l'anglais في العشيه. بالنسبة لل programme ECT، النهار الاول كيكون عندهم 4 الساعات ديال l'économie droit، والعشيه 3 الساعات في la dissertation culture générale. النهار الثاني 4 الساعات ديال la gestion management informatique، والعشيه نفس ال programme ديال l'ECS، كيكون عندهم culture arabe traduction ساعتين وال résumé فيه ساعتين. والنهار الثالث والاخر les mathématiques في الصباح و l'anglais في العشيه. غادي تكونوا لاحظتوا باللي كاينين des épreuves communes اللي كيدوزوها les ECT et les EC. ECS وكاينين des épreuves de spécialité. بالنسبة le concours écrit de l'ISCAE، كما قلنا كتكون فيه une seule journée، و les épreuves كل عام وشنو كيزيدوا، كل عام وشنو كينقصوا. مثلا pour les ECT، des années كانت كتكون l'épreuve économie droit et des années ما كانتش كتكون. Pour les ECS كانت la géopolitique شي عوام، وشي عوام اخرين كيحيدوها. Le concours de l'ISCAE تيبقى شوية imprévisible et c'est ce qui fait le charme du concours اصلا، يعني ما كتدخلش معول على شي حاجة 100%. الكنايم il est plus prévisible que l'ISCAE، هذه حتى هي une différence الا قدرنا نهضروا عليها. وكنظن الصدمة الكبيرة اللي عاشوها الطلبة الاقسام التحضيريه عاشتها la promotion ديالنا حنايا، la promotion 2016 اللي دوزو les concours، surtout في l'ISCAE، لحقاش هذاك كان اول عام فين غادي يولي ال système canadien QCM بالنسبة les épreuves كاملين. وهذه la deuxième différence اللي كاينه ما بين le concours كنايم و le concours de l'ISCAE. في الكنايم، الا عطيت l'exemple مثلا ب les mathématiques، تيكونوا عندك des parties وتيكونوا عندك des questions، وكتقدر انك ت rédiger حتى لا ما وصلتيش مثلا للجواب الصحيح في الاخر. هذيك la méthodologie اللي خدمتي ولا داك la réflexion ولا ديك la logique اللي خدمتي بها، يقدر مثلا الا كانت la réponse عليها جوج ديال النقاط يعطيك 0.5 ولا يعطيك 1 point، alors que في l'ISCAE تيعطيك une question وتيعطيك des choix وخاصك ت cocher la bonne réponse. الا جبتي une bonne réponse، généralement كيكون عندك plus 1 ولا plus 2. الا جبتي une mauvaise réponse، soit تيكون عندك moins 1 soit moins 2، دائما بال moins. ولا خليتي la réponse خاوية تيكون عندك zéro. وهنا كتجي القاعدة الذهبية اللي كنقولها للطلبة ديالي كاملين في les QCM، ماشي غير في l'ISCAE، اي concours ولا examen عندك QCM بهاد la notation، يعني الا جبتي غلط ناقص، الا خليتي خاوي صفر، ولا جاوبتي صحيح plus، soit 1 soit 2. الا ما كنتيش متيقن من الجواب خليه خاوي، حسن ما انك تجاوب عليه غلط. والاسئلة اللي 100% متاكد من la réponse ديالهم تقدر تجاوب عليهم. وهذا ال système بداو به في 2016، فحنا ال promotion ديالنا كنا تنخدموا les concours de l'ISCAE القدام عاديين بحال شكل الكنايم، كتخرج هكا في الورقه. فاش كندخلوا ندوزو les examens ديالنا كنلقاو كلشي ولا QCM، وكانت واحد التغربيله كبيرة ديال الطلبة كانوا تيقراو مزيان وموجدين مزيان، ولكن ما قدروش يت adaptاو مع le nouveau format ديال le concours. موالفين خدموا les concours القدام، غادي يلقاو des concours بحالهم، لقاو داكشي مبدل، lâchاو، abandonnاو. وبزاف ديال الناس بداو تيخرجوا مور ثلث ساعة ولا نص ساعة après ما يبدا le concours. وهذا الشيء علاش دائما تنقول بلي الاقسام التحضيريه راه هنايا فين كتخدم، في ال mental، في عقلك، في l'émotionnel، في الاحاسيس ديالك، ماشي في شنو عندك في عقلك وشحال خدمتي وشحال قريتي وشحال دوزتي les examens. حيت شحال ما كنتي قريتي، الا بدلنا لك شي حاجة خفيفة في le format غادي تدهشر وما غتعرفش انك ت adapta، alors que les réponses ولا les questions plutôt كانوا ساهلين. الا رجعتوا les épreuves ديال 2016 ما غتلقاوش داكشي كان صعيب بزاف بالنسبة لواحد اللي كان préparé، ولكن غير حيت le format تبدل وما لقيتيش داكشي اللي كنتي معول عليه، abandonnيتي و lâchيتي صافي. La majorité، بطبيعة الحال كاين بزاف ديال الناس اللي نجحوا في l'écrit وكاين بزاف ديال الناس اللي نجحوا في le concours، ولكن الاغلبية كانوا تيخرجوا بكري، والهضره اللي كانت كدور ما كانتش مزيانه، ما كانتش positive على le concours، حيت كلشي ما ت adaptaش وكلشي تدهشر. فالا كنتي غدوز un concours، ماشي ضروري غير في ال prépa، تقدر دوز des concours من بعد، حاول انك ت préparer مزيان، يكون عندك فكرة على شنو كيتحط، ولكن ما تكونش داخل بديك الفكرة ديال داكشي اللي préparيتو هو اللي غيكون. دائما خاص تخلي واحد la marge في النفسية ديالك باش ت adapta، باش الا تحطات شي حاجة اخرى تقول oh ok d'accord، donc هادشي جديد، بلاتي كيفاش غادي نقدر انني نت adapta معاه، soit في l'écrit soit في l'oral بطبيعة الحال، كما غادي نهضروا عليها من بعد. والصدمه الثانية حتى هي كاينه في l'oral. بالنسبة لل promotion ديالنا كلشي تبدل في 2016 بالنسبة l'ISCAE. الكنايم les règles تيبقاو بحال بحال، c'est plutôt rigide، لحقاش تابعين le système ديال فرنسا. Déjà les classes préparatoires، c'est un système français، donc الكنايم عادة كل عام تتكون نفس الحاجه، نفس le calendrier، نفس les épreuves. Le contenu شي مرات كيتبدل بطبيعة الحال، ولكن la structure كتبقى la même. نديرو ملخص ديال اهم الفروقات اللي كاينين ما بين les deux concours. اول حاجة قلنا هي la durée. الاول الكنايم فيه 3 ايام، concours l'ISCAE فيه نهار واحد، donc الكنايم كيكون شوية مرهق. خاصك تعرف ت gérer l'énergie ديالك ما بين النهار الاول، الثاني، الثالث، ماشي تعطي الجهد مثلا النهار الاول مزيان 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 وشوية في النهار الثاني، ما يوصل النهار الثالث يلقاك l'énergie ديالك نزلات، فخاصك تعرف ت adapter راسك. Le concours ISCAE كتمشي نهار واحد، كدوز les épreuves كاملين وكترجع في حالك. Le concours كنايم est plus prévisible، كتقدر انك تعرف شنو غادي يتحط و la structure كتبقى la même. Le concours de l'ISCAE تيكون imprévisible، تيكون فيه شي شوية ديال ال suspense، فخاصك. تحاول également, encore une fois, t'adapter والنفسيه ديالك ما تكونش rigide وقاصحه، تكون عندك une marge de manœuvre فين تقدر تلعب. و la troisième différence في الطريقه ديال الاجوبه في ال QCM، رد بالك انك تجاوب على كاع les questions وتصدق عندك les moins اكثر من les plus، وداكشي اللي ربحتيه في ال plus تخسرو في les moins. في الكنايم تقدر تاخذ راحتك اكثر، ما كتكونش عندك l'obligation انك تكون عارف الجواب الصحيح. ساليتو les écrits، دازو مزيان الحمد لله، طلعتو في la liste ديال les admissibles اللي غادي يدوزو les concours oraux. نهضروا دابا على الفروقات اللي كاينين ما بين الكنايم و l'ISCAE. Mais قبل بغيتك تخلي ليا like و un commentaire في هاد la vidéo، حيت الهدف من هاد la vidéo ماشي هو عدد المشاهدات اللي غيكون طالع او لا ال ads، الاشهارات، او لا الفلوس، لا، حيت الاقسام التحضيريه العدد ديال الطلبه ديالهم قليل بزاف، كل عام تيدوزو 1400 حتى ل 1500 maximum، فما بين ال première année و deuxième année غيكونوا واحد 3000 واحد. Et donc هاد 3000 بغيتهم يشوفوا هاد la vidéo هادي باش يعرفوا شنو تابعهم في les concours، يعرفوا الفروقات ويسمعوا لهاد النصائح اللي غادي ينفعوهم في ال parcours ديالهم في ال classes préparatoires. فإلا قدرتي تعاون ب like و commentaire باش هاد la vidéo تخرج للطلبه اللي محتاجينهم، غادي دير فيهم خير كبير بلا ما تحس. الامتحانات الشفويه، الفرق ما بين الكنايم و l'ISCAE كبير بزاف، والفرق الاولاني مره اخرى غادي يكون في العدد ديال les épreuves. كما قلنا، في ال concours écrit كاين تقريبا سبعه ديال les épreuves، alors que في l'ISCAE ما تيوصلوش لسبعه. بالنسبه للكنايم كاينين ثلاثه ديال les entretiens، وفي l'ISCAE كاين un seul entretien. نبداو بالكنايم ونشرح لكم les entretiens اللي غادي دوزو، الهدف من كل واحد فيهم. للاشاره، هاد les 3 entretiens تيدوزو في نهار واحد. الكنايم كدوزوه في 3 ايام l'écrit، ولكن les entretiens كاملين كيدوزو في نهار واحد على حساب l'ENCG اللي تافيكتيتو فيها. كاع هاد les informations غادي يوصلوكم الا طلعتو ان شاء الله في l'écrit. Les 3 entretiens ديال الكنايم فيهم جوج en français et un entretien en anglais. وهاد les deux entretiens en français ماشي بحال بحال، كاين ما يسمى ب l'entretien individuel او l'entretien de personnalité، وكاين un entretien à thème. نشرح لكم هاد les entretiens، الهدف منهم، شنو خاصك توجدوا ليهم، لحقاش l'anglais جامعهم بجوج، فإلا فهمتوا هاد الجوج بال français، l'anglais غادي يجيكم الفهم ديالو سهل. نبداو ب l'entretien individuel. Comme son nom l'indique, il est individuel، فكدوزو بوحدك قدام un jury. ال jury يقدر يكون فيه une seule personne, deux personnes, trois personnes، en moyenne تيكونوا جوج ديال الناس. كتدخل، الهدف الاول ديالو هو يتعرفوا عليك، حيت un autre nom اللي كاين لهذا l'entretien هذا هو l'entretien de personnalité او لا l'entretien de motivation. ف l'évaluation كامله هنا كتكون عليك وعلى شخصيتك وعلى les expériences ديالك وعلى les motivations ديالك وعلى le potentiel اللي غادي نديتيكتيو فيك. وهنا كتحاول انك نتايا diriger l'entretien ديالك، لحقاش في l'entretien à thème كما غادي نشوفوا، c'est la thématique qui va diriger l'entretien ماشي نتايا. ولكن في l'entretien individuel، الا بديتيه مزيان وكلشي كيبدا في la présentation، الا عرفتي diriger le jury vers داكشي اللي انت بغيتي تهضر عليه وانت اللي بغيتي يسولك فيه، اي سؤال سولك ديك الساعات غادي يكون عندك الجواب عليه، وغتكون بحال un échange وغتكون à l'aise، ما غتكونش مستريسي بزاف. Alors que الا هو بدا تيديريجيك في داكشي اللي بغا، لحقاش انت ما عرفتيش ديريجيه، غادي يكون شي شويه ديال التوتر. واخا l'entretien تيدور كامل عليك، la personnalité ديالك، شي مرات يقدر يسولك des questions de cours، surtout الا هضرتي له على un projet professionnel مثلا في شي spécialité، مثلا marketing، يقدر يسولك على comment faire une stratégie marketing ولا شنو هما les 4 P. الا درتي un projet professionnel في la finance، يقدر يسولك على les indicateurs de performance de l'entreprise ولا les ratios financiers. الا جبتي له le contrôle de gestion مثلا، يقدر يسولك des questions في la comptabilité analytique. فماشي غير entretien de personnalité عليك غادي يبقى غير عليك، يقدر يسولك حتى des questions في l'actualité. Et هادي c'est une question classique, récurrente, كيسولو في des thématiques différentes, politique, économique, nouvelles technologies, le côté social, culturel, sportif. فخاصك تكون موجد هاد les types de questions باش تحاول ما امكن انك تربح le maximum de points في هاد l'entretien individuel. لحقاش فاش غندخلوا l'entretien à thème، غتكون عندك الحريه مقيده شي شويه، ما غتكونش عندك la liberté بحال في l'entretien individuel، تقدر انك تهضر على la personnalité ديالك. في l'entretien à thème, comme son nom l'indique، مره اخرى كيكون فيه une thématique, un sujet, un article من un ouvrage ولا un journal، كيعطيوك واحد 15 minutes تقريبا، 10 15 minutes، فين انك تقراه à tête reposée، تخرج l'idée générale, les idées principales, les idées secondaires, les arguments ديال l'auteur، وفي الاخر دائما خاص تكون عندك واحد l'opinion، يكون عندك واحد le commentaire على حسب هذيك la thématique اللي قريتيها. فاش كتسالي la préparation de la thématique, encore une fois كتدخل قدام un jury، وهنايا تيكون un choix، لحقاش داك le jury اللي غادي تلاقى به ما تيعرفكش. فيقدر في الاول يقول لك présentez-vous عاوتاني بحال l'entretien individuel، يبغي يدردش معاك شي شويه، واحد 5 minutes مثلا، 3 5 minutes، وعاد ديك الساعة تيمشي لك le texte، يقول لك OK، parlez-nous du texte، يسولك une question على l'idée générale، ولا يمشي لك un argument spécifique اللي عطاه l'auteur مثلا، ولا يقدر يبدا لك نيشان ب le texte فاش تدخل: bonjour، bonjour، asseyez-vous، parlez-nous du texte، ولا quelle est la thématique du texte، ولا qu'est-ce que vous pensez du texte. هنا غتعطيه l'opinion، le commentaire ديالك et cetera. صافي، donc واخا entretien à thème ماشي ضروري يكون 100% على la thématique ولا على هذاك le thème، يقدر يكون فيه des questions عليك انت، على la personnalité ديالك، باش يعرفك شكون انت اللي قدامي، شكون انت اللي قدامي كتهضري معايا، عاد ديك الساعات نهضروا على l'article. هادو les entretiens en français. L'entretien en anglais جامعهم بجوج، عليها قلت لكم غنشرح لكم هاد جوج الاولى، ديك الساعات l'entretien de l'anglais غيجيكم ساهل. L'entretien de l'anglais فيه une thématique وفيه des questions de personnalité. تعطيوك un texte en anglais، كيكون عندك واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة فين كتخرج summary، main ideas، secondary ideas، وكيكون عندك واحد ال commentary، واحد ال personal opinion على la thématique ديال le texte. ومن بعد كتدخل encore une fois قدام un jury، وهنايا نفس القضية ديال l'entretien à thème في ال français، soit غادي يبدا معاك directement في le texte: talk to us about the text، او لا what is the main idea of the text، او لا what do you think about the arguments used by the author in the text، une question اللي غي évaluer بها la compréhension ديالك. او لا منين غتدخل يقدر يقول لك present yourself، ومن بعد يهضر لك شوية على la motivation ديالك، ولا يهضر لك على ال professional project، وعاد ديك الساعات دوزو le texte. فما كاينش واحد l'ordre défini بالنسبة les entretiens à thème ديال ال français و l'anglais. L'entretien individuel ديال ال français تيكون عادي، ما فيهش un texte، donc كتبقاو تهضروا غير على راسكم. واحد الاشارة مهمة جدا، هاد les entretiens ديال الكنايم ما كيدوزوش في un ordre déterminé، يعني ماشي غتدخل تبدا ب l'individuel وموراه à thème en français عاد تسالي ب l'anglais. تقدر على حسب l'organisation ديال l'ENCG اللي ت affecté تي فيها، غادي دوز مثلا à thème هو الاول، l'anglais، عاد تسالي ب l'individuel، او لا تمشي من l'individuel à thème عاد تسالي ب l'anglais. Donc ça va dépendre. ماشي الا بديتي بشي حاجة اللي ما هضرناش عليها دابا تقول اه بلاتي خاصني نبدا ب l'individuel، non، d'accord. Donc هادو هما les trois entretiens، 100% ان شاء الله غدوزوهم كاملين، ولكن l'ordre اللي غتمشي فيه il n'est pas déterminé. قبل ما نهضروا على l'entretien de l'ISCAE، بالنسبة للكنايم le coefficient ديال l'écrit قدو قد le coefficient ديال l'oral. L'importance ديال l'écrit 50% بحالها بحال l'importance ديال l'oral 50%، بمعنى المجهود اللي غادي دير باش توجد le concours écrit خاصك دير بحالو باش توجد le concours oral، مع العلم انه les centres prépa ما عمرهم غيعطيو نفس الاهمية l'écrit كما غيعطيوه l'oral. وتقدر دير l'évaluation راسك، شوف شحال من cours كتحضر ليه، شوف شحال من exercice كتخدمو، شوف شحال من devoir كدير، شوف شحال من امتحان كدوز، وفي المقابل شوف les efforts اللي كدير باش développer ال français ديالك، باش développer l'anglais ديالك، شوف شحال دوزتي من présentation، شحال كانت عندك من فرصة انك تهضر قدام الناس باش تحيد شوية ديك الخلعة وديك الحشمه، واش عندك فكرة معمقة على ديك المدرسة اللي باغي تدخل ليها، ال projet professionnel، المشروع المهني اللي باغي دير في المستقبل. فالطبيعه الاقسام التحضيريه دائما كتعطي الاهمية l'écrit، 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 ما كتعطيش اهمية l'oral. ندوزو le concours oral ديال l'ISCAE. Les étudiants اللي تينجحوا في l'écrit وكيكونوا convoqués باش يدوزوا l'oral تيكون عندهم واحد l'avantage زوين، كيكونوا déjà traîn او شي شوية في الكنايم، حيت les concours oraux ديال l'ISCAE دائما تيجيو من مور les concours oraux ديال الكنايم. فإلا دوزتي ثلاثة ديال les entretiens وحاولتي ما امكن انك ت gérer le stress ديالك، وحاولتي ما امكن تحط في la situation ديال un vrai entretien قدام des jurys et cetera، عادة ما خصهاش تبقى فيك ديك الخلعة ديال le concours de l'ISCAE، واخا c'est très sélectif كما قلنا، التغربيله كتكون كبيرة كبيرة بزاف، ماشي بحال الكنايم. والنصيحة اللي جاية هنا هو فاش دوز الكنايم ماشي دوزو صافي داز، حاول ما امكن يكون عندك بحال un petit journal، دير واحد l'audit، تحاول تشوف شنو هما الحويجات اللي حسيتي براسك درتي مزيان في ال concours كنايم في l'oral، وشنو هما الحاجات اللي تزيرتي فيهم، يا اما des questions، يا اما ما عرفتيش ت gérer les émotions ديالك، شاف فيك ال jury شي شوفه ماشي هذيك ت bloqué تي، مشات لك الهضره، عندك مشكل في ال français على l'anglais، حسيتي براسك دوزتي مثلا l'anglais حسن وال français بديتي كتلعثم فيها، او العكس، عندك ال français مزيانه و l'anglais ما عندكش مزيانه. لحقاش هادوك les remarques غادي يتحولوا des axes d'amélioration اللي خاصك تخدم عليهم باش ان شاء الله تحاول tenter la chance ديالك في l'ISCAE مزيان. ماشي دوز l'oral ديال الكنايم صافي داز، كما بغى يكون، يعني داز مزيان او لا خايب، ما تعرفش شنو هما exactement les points الزوينين اللي ت renforcer هم و les points اللي مازال عندك فيهم ضعف، و100% غيكون عندك des points اللي فيهم ضعف، باش انك تزيد تخدم عليهم في ديك la période اللي كتبقى. على le concours oral ديال l'ISCAE. Les oraux de l'ISCAE تيدوزو كاملين في نهار واحد، وعاده الناس اللي نجحوا في le concours oral صافي دخلوا l'ISCAE. La liste كتبان في العشية ديال داك النهار او لا غد ليه au maximum. يعني انت كدوز مثلا في الصباح، 8 د الليل راك عارف راسك واش نجحتي في l'ISCAE ولا لا. ماشي بحال ال CNAEM، ال CNAEM تياخذ شوية الوقت لحقاش بزاف ديال les candidats اللي كيدوزو، c'est normal. ال CNAEM كندوزو ثلاثة ديال les entretiens في deux langues، في l'ISCAE تندوزو un seul entretien في les deux langues. وهذه هي الدهشة الثانية اللي كانت عندنا حنايا الطلبة ديال الاقسام التحضيريه في 2016. فاش دخلنا ندوزو les concours، كنا معولين غادي ندوزو concours français وتخرج وتعاود تدخل دوز concours ديال l'anglais، هكا كان le concours في l'ISCAE قبل. ولكن ابتداء من 2016 فاش مشينا ندوزو les concours oraux، كنتفاجئوا ان الطلبة اللي دوزو قبل منا، حيت انا كنت غندوز حتى ل 11، الطلبة اللي دوزو مع التسعود قالوا لي راه دخلت وسولوني بال français و l'anglais وكان entretien واحد وصافي سالينا. وهنا مرة اخرى l'adaptabilité و la flexibilité ديال le candidat كتلعب دور كبير، لحقاش انت خاصك تكون موجد لبزاف ديال les scénarios، ماشي سيناريو واحد. ما تكونش معول على حاجة وحده غادي دوز في l'entretien. الا دخلتي وما كانتش هي هذيك، ما غاديش تكون مزيان، ما غاتحسش براسك à l'aise، la probabilité باش انك تنجح غادي تكون ضعيفة بزاف. ولكن لحد الان ما عمرهم بدلوا le format ديال le concours oral، باقي bilingue، كتدخل كدوز l'entretien en deux langues. والاشكال الكبير هو انك ما كتعرفش اشنو هما الاسئلة اللي غادي يسولوك en français والاسئلة اللي غادي يسولوك en anglais. ها انت دخلتي la salle d'entretien، ها انت دخلتي la salle d'entretien، جلستي، يا اما le jury غادي يقول لك présentez-vous، او لا qu'est-ce qui vous amène، او لا qui êtes-vous، يعني شكون نتيا، présenter لينا راسك، او لا يقدر يقول لك present yourself. وما عرفناش اين وحده غادي يقول لك. لنفرض قال لك present yourself، présentيتي ليه راسك en anglais، شي حاجة هضرتي عليها في la présentation ديالك يقدر يسولك عليها en français، ماشي ضروري يمشي معاك ب l'anglais. وهكا تيدوز l'entretien كامل، des questions en anglais، des questions en français. والاشكال الكبير هو la capacité de faire le switch، انك تبدل، تكون كتهضر بال français français français، واحد شوية jury غادي يسولك en anglais، خصك تقلب اللغة وتبدا تهضر معاه ب l'anglais. فالا جيتي تشوف معايا في l'ISCAE، كتوجد ل deux entretiens في entretien واحد، وخاصك تطور المهارة ديال انك تبدل ما بين الفرنسية والانجليزية بسرعه. وهذا الشيء بطبيعة الحال تيتطلب تداريب و une pratique و des répétitions اللي خاصك ديرهم باش تكون à l'aise، تكون مرتاح، ما تكونش مستريسي النهار ديال l'entretien. بطبيعة الحال الا كنتي في الاقسام التحضيريه راه ضروري خاص يكون عندك هاد les réflexes هادو ابتداء من la deuxième année ديالك. كاين اللي كيبدا حتى في الصيف، تبدا تخدم على les entretiens oraux، تبدا تخدم على le niveau de la langue ديالك، تبدا تخدم على الحشمه، تبدا تخدم على الخلعة قدام الناس، تبدا تخدم على l'anxiété ديالك، تبدا تخدم على le stress ديالك، حيت وقتك كامل. وكنهضر حتى على راسي، فاش كنت في les classes préparatoires حتى انا ما كنتش عاطي اهمية كبيرة ل l'oral، ولكن حيت ما كانش عندي شي واحد اللي تيقول لي هاد الهضرة هادي. الوقت ديالنا كامل تيمشي في les cours 8 12 2 6، وعاد الا كنتي كدير السوايع الاضافية كتمشي عاوتاني تقرا دوك les cours. فضروري خاصك تخلي واحد الوقيت للغات، la communication، le développement ديال les compétences de prise de parole. الفلسفة ديال الاقسام التحضيريه كاملة دايرة على la méritocratie، الجداره والاستحقاق. الا كنتي كتستاهل un classement راه غتكلاسيه، الا كنتي كتستاهل l'ISCAE راك غتجيبها، الا كنتي كتستاهل مدرسه في فرنسا راك غتجيبها. الا كنتي لاعبها safe وباغي تجيب غير التعادل، ان شاء الله ضامن une ENCG، راك غادي تجيب شي ENCG. اين ENCG الله اعلم. l'ISCAE الا كنتي لاعبها تعادل صعيب باش انك تجيبها.